مرحبا، بتابع الجزء الثاني من مرض سعال الدم أو النفس الدموي. بنحكي عن التشخيص. أول شيء لازم نتأكد إنه هو الدم اللي عم بيطلع هو من جهاز التنفس. طبعا مثل ما قلنا هو بيكون لونه أحمر أو وردي، وبكون فيه معه هواء أو مخاط. هاي شغلة مهمة، إنه هذا من جهاز التنفس، سعال الدم. تاني نوع اللي هو من الطرق التنفسية العلوية، يعني من الأنف والحنجرة ومن الحلق ومن الأسنان، من اللثة. هذا بنتأكد بفحص المنطقة، يعني إذا في شيء سبب للنزف، أو إنه نتأكد إنه ما في شيء، جهاز تنفسي سليم كله تحت تنفس، الرئتين والقصبات سليمة، معناتها هو وفي شيء من الطرق العلوية معناتها السبب من فوق. والنوع الثالث بنفرق هو الجاي من القسم العلوي من جهاز الهضم، يعني من المري والمعدة. هذا بنسميه إقياء دموي، وبيكون عادة لونه أحمر غامق داكن، أحمر داني، أو بيعطي مثل الطحل القهوة، بيكون إذا يكون صار له فترة وما كميته كبيرة، ويكون فيه معه قليل من الطعام. هذا بيشخص إنه هذا نزف جاي من المعدة يعني. ايمت واحد بيراجع الطبيب؟ لما إذا كان هاد سعال الدم طول أكثر من أسبوع، أو بصير أسوأ، يعني كل ما له عم بزيد، أو عم بيروح وبيجي، ما عم بتوقف يعني، أو عم بترافق مع أعراض تانية مثل ألم الصدر، نقص الوزن، ضيقة النفس، حرارة، تعرق ليلي، معناتها لازم يراجع الطبيب حتى يعمل الاختبارات والاستقصاءات. طبعا بروح عند الطبيب، أول شيء بياخذ بفحصه، بياخذ قصة سريرية شو الشكوى اللي عم بصير منها، عم بيشكي منها المريض، وبعدين بيفحص المريض بشكل جيد، جهاز التنفس والباقي الأنف والحنجرة إلى آخره. بيطلب أشعة، بيطلب أشعة للصدر، بنشوف إذا بالأشعة إذا في شيء كتلة، في احتقان، في توسع بالقصبات، وبيأكد هالشيء بنعمل تصوير طبقي محوري، بيأكد إذا في إصابة برئة بأغلب الحالات يعني. بعد هالشيء لازم يعمل واحد تنظير قصبات مشان نشوف إذا في سبب ومكان نزف، إذا ممكن ياخذ كمان إذا في شيء ورم أو كتلة ياخذ خزعة ويأكد التشخيص. وبعمل تحليل دم، نشوف إذا في عنده فقر دم، شوف إذا في التهابات، شوف في صفيحات دموية المسؤولة عن تخثر ناقصة يعني. بيتوجه للتشخيص. بنعمل اختبارات تخثر إذا في شيء سيولة زيادة في الدم يعني بتبين معنا، وتحاليل تانية، تحاليل كيماوية، السكر، الكبد، الكلية، هدول كلها أسباب ممكن تسبب نزف يعني. تحليل بول كمان ممكن نعمل تحليل بول، لأنه في إصابات مشتركة مثل هذا المرض ال Goodpasture بين الرئة والكليات يعني. وبنشوف الأكسجين في الدم إذا ناقص، إذا في حالة التهاب قصبات مزمن أو ضيق رئوي انسدادي مزمن، تكون في عندنا أكسجين ناقص وغاز الكربون مرتفع يعني. هاي بالنسبة للتشخيص. بالنسبة للعلاج، طبعا العلاج حسب السبب وحسب كمية النزف. السبب إذا كان نفس الدم أو سعال الدم مو جسيم وغير مهدد الحياة، بنعالجه، بنعالج السبب. مثلا إذا في التهابات جرثومية فيروسية، بنعطي مضادات حيوية، بنعطي مهدئات سعال، ممكن نعطي أدوية حبوب تساعد على التخثر مثل دواء tranexamic acid اسمه يعني. إذا في أسباب مثلا أمراض تانية، علاج السل، نعالج السل. إذا في عنا أورام مثلا، ورم أو سرطان، يا جراحة أو أشعة أو كيماوي. أسباب التهابية، أسباب مناعية، بنعطي كورتيزون مثلا. نوقف التدخين في حالات التهاب القصبات المزمن. إذا عم بياخذ مميعات دم وصار في ميوعة زيادة، سيولة زيادة، بنعطيه مميعات دم يعني، بنوقف مميعات دم أو نخفف الكمية. أما بالنسبة لنفس الدم الجسيم أو المهدد الحياة، طبعا هذا بده مستشفى وينحط بالعناية المشددة ونعمل له، نحطه على جهاز تنفس تنبيب، ونعمل تنظير قصبات، نشوف وين مكان النزف، ونحاول نوقف النزف، النزف الشديد يعني. ممكن نحقن محلول ماء مثلج، أو ونحقن مواد مقبضة للأوعية مثل الأدرينالين أو الفازوبريسين اسمه. نعطي أدوية مثل ما ذكرنا ال tranexamic acid مساعد على التخثر عن طريق إبر يعني. ممكن ندخل بالون، ندخل مثل بالون، ننفخ بالون، نضغط على المنطقة، هاي بتساعد على التخثر. أو نعمل علاج بالليزر. وفي حالات مثلا بالتوسع القصبات ممكن نعمل قسطرة ونعمل تخسير، نشوف مكان النزف، الشريان اللي عم بنزف منه ونخسره ونعمله تخسير بالمخسرات الكهربائية، ونسكر مكان النزف ووقف النزف. يعني هاي في الحالات شغلات توسعات قصبات المزمنة. وأخيرا بالأخير أحيانا ممكن نلجأ للجراحة إذا في حال ما عم بوقف الدم وكمية كبيرة، يعني نضطر نستأصل قسم الرئة أو الرئة كلها، يعني إذا كان نفس الدم شديد يعني. وطبعا إذا في عن ننقل دم إذا في فقر دم، ونعطي أو معطي أو نعطي حبوب يعني حديد أو فيتامينات إذا كان فقر الدم شديد يعني. هاي بالنسبة للتشخيص والعلاج. إن شاء الله يكون الموضوع مفيد واستفدت منه. يا ريت تعمل مشاركة وعمل متابعة، وشكرا لكم.